السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا خوتي للدرس السابع كي غولاتيف او بلون كونطابل ماروكان، وتبعوا معايا مزيان في هاد لو كور هذا باش تفهموا ان شاء الله داكشي اللي جاي. Une entreprise peut effectuer une dizaine de milliers d'opérations économiques au cours d'une période annuelle. La comptabilisation de chacune de ces opérations entraîne au minimum l'utilisation de deux comptes différents. Cela veut dire que l'entreprise est obligée de gérer une masse considérable de comptes. Comme شفنا في le principe de la partie double, l'entreprise كتسجل لنا في chaque opération deux comptes différents. Deux comptes différents, واحد في الديبي والآخر في الكريدي. ولكن au cours نتاع période annuelle ولا l'exercice comptable راه l'entreprise كتسجل واحد العدد خيالي نتاع opération. دونك هنايا l'entreprise خصها تجيري هادوك لي كونط، خصها تعرفهم، ما خصهاش تدوخ مع هادوك لي كونط. ملي تنقول الكونط يعني ماشي دوك لي كونط سيماتيك، ولكن لانتيتولي دو كونط يعني فونت دو مارشانديز ولا لا بانك ولا لا كيس، هادوك لي زيليمون اللي كنت نقول لكم في الاول. اليمون لوبيراسيون شحال فيها من اليمون، فيها فونت دو مارشانديز، فيها بانك، فيها كيس، هادوك كيتسماو دي كونط. دونك لونتربريز خصها تعرف تجيري لنا هاد لي كونط، خصها تجيري هاد لي كونط باش ما تدوخش. Ainsi, la comptabilité générale marocaine propose une liste presque exhaustive et ordonnée des comptes dont les entreprises pourront avoir besoin. Cette liste intégrale des comptes est appelée le plan comptable marocain. Donc la comptabilité générale marocaine سهلت على l'entreprise بهاد الناحية هادي، وخرجت لينا واحد ان بلان كونطابل ماروكان هذاك الأحمر اللي تلقاو فوسطو هادوك لي كونط مرتبين مستفين. احنا نشوفو كيفاش مستفين هادوك لي كونط. مثلا الا بغات انجستري لوبيراسيون تاع لا فونت، غادي تمشي لهداك لو بلان كونطابل، غادي تقلب على لا فونت، فيه كلشي. هذاك لو بلان كونطابل فيه كلشي، تو لي كونط اللي لونتربريز يمكن لها تستعملهم. Le plan comptable marocain se présente selon deux types de cadres comptables emboîtables. On a un modèle normal. Il est destiné aux moyennes et grandes entreprises, celles qui réalisent un montant de vente annuel supérieur à 7,5 millions de dirhams. Il s'agit d'un plan détaillé pour satisfaire les besoins de ce type d'entreprise. يعني كتشدو داك البلان كونطابل ماروكان داك الأحمر كتلقاو فيه دو موديل، كتلقاو ان موديل نورمال وكتلقاو موراه واحد لو موديل سامبليفيي. بالنسبه لو موديل نورمال فيهم تيكون ديتايي بزاف، فيهم دي كونط بزاف وديستيني او زونتربريز اللي تترياليزي واحد لو شيفر دافير، المبيعات ديالها اكثر من 7.5 مليون دو درهم. الا كنت اون انتربريز اللي كترياليزي هاد لو شيفر دافير غادي تستخدموا في لا كونطابيليتي ديالكم لو موديل نورمال. علاش؟ حيت نتوما كديروا لي زوبيراسيون زايدين على دوطخ لي زونتربريز اللي صغار، نتوما زايدين عليهم في لي كونط و لي زوبيراسيون. دونك هاد لو بلان كونطابل فيه il ديتايي فريمون، فيه بزاف نتاع لي كونط اللي ممكن لونتربريز ولا ممكن هاد لي تيب دونتربريز يستعملوهم. وعندنا لو دوزيام موديل هو لو موديل simplifié. Il est destiné aux petites et moyennes entreprises ou les entreprises de petite taille, celles qui engendrent un chiffre d'affaires annuel inférieur ou égal à 7,5 millions de dirhams. عاود le modèle simplifié ما تيكونش détaillé بزاف، يعني il est destiné غير les entreprises اللي صغار اللي عندهم المبيعات ديالهم تساويو ولا أصغر من أو يساوي 7.5 مليون دو درهم. دونك هذا هو لو موديل نورمال و لو موديل سامبليفي.
Donc, pour faciliter le repérage des différents comptes du plan comptable, la comptabilité générale propose une codification décimale. Il s'agit de numéroter les différents comptes du plan selon un code décimal allant de 0 à 9 pour faciliter leur classement et donc leur recherche dans les différentes catégories de comptes. Donc, باش تزيد la comptabilité تسهل على l'entreprise باش تسجل les opérations ديالها. درت بهاد لو بلان كونطابل واحد لو كود، يعني شاك كونت عنده واحد لو كود حداه selon la nature. Par exemple, ناخدو la vente de marchandises، غتلقاو حداه واحد ان كود 7111. هذا سي ان كود، يعني باش كاع تو لي زونتربريز الا بغات تسجل ولا الا بغاو يسجلوا شي اوبيراسيون غادي يمشيو نيشان لو بلان كونطابل وغادي يمشيو نيشان هذاك لو كود، غادي يمشيو لو كود باش يتعرفوا على هذاك لو كونت. دونك لي كود خصهم يتحفظوا وحتى لي كونت خصهم يتحفظوا. مع التمارين غادي تحفظوا لي كونت وغتحفظوا حتى لي كود. بغيت نشير واحد المساله في الامتحانات بالنسبه لي فاك لا فاكولتي. الامتحانات في الجامعات لو بلان كونطابل ني با اوتوريزي. انا كنت نقرا في الكلاس دونك ما كان انتردي لو بلان كونطابل. دونك خصكم تحفظوا لي كونت، ماشي بالضروري لي كود، ولكن خصكم تحفظوا لي كود، ولكن مزيان تحفظوا حتى لي كود باش تعرفوا لا ناتور نتاع كل كونت. C'est ainsi qu'on peut distinguer entre 10 grandes catégories de comptes appelées classes ou masses. Chaque masse étant divisée en rubriques qui sont subdivisées en postes, ces derniers sont encore divisés en postes principaux. Donc, le plan comptable, عندنا 10 ديال لي كاتيجوري نتاع لي كونت. عندنا كونت ديال لي شارج دي برودوي، مهم حتى نشوفوهم من بعد. باش علاش هادشي كله؟ باش لونتربريز يسهل عليها تانجستري شي اوبيراسيون، ما يبقاوش يتخلطوا ليها. مثلا هنا تكتب فونت دو مارشانديز، تما في شي كونت اخر تكتب ماشي فونت، تكتب شي ايكيفالون تاع لا فونت، مثلا سيسيون دو مارشانديز واخا ما جاياش. مهم باش يكون عندها داكشي منظم، باش لا كونطابيليتي ديالها تكون عندها منظمه بلي كود، داكشي بلي كود ولا انتيتولي دي كونت ولا على حساب واحد لو بلان كونطابل ماروكان. هذا هو، راكم عارفينه، معروف، هذا الكتاب الاحمر معروف، لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان. دونك عندنا الماس، مثلا ناخذوا الكلاس بروميير كلاس واحد تينقسم لي روبريك اللي تتشوف واحد جوج واحد ثلاثة ايتترا. ومنعي هذا كي اكزامبل واحد راي اكزامبل. لو روبريك تا هو تيتنقسم لي بوست واحد بحال عنوان رئيسي، بحال مثلا لاماس عنوان رئيسي، عناوين فرعيه. لو بوست عاود واحد عاود لو بوست تينقسم عاود العناوين الفرعيه نتاع لي بوست اللي هو لي كونط برينسيپ اللي هو تيتكون لينا من 4 ديال الارقام. دونك لاماس كتكون لينا غير من رقم 1 من 0 حتى ل 9. انا درت لكم هنايا اونتر بارونتيز واحد، سي ان اكزامبل، غير اكزامبل. لا ماس كتكون لينا من روبريك، لا روبريك فيها جوج الارقام، تلقاو 1 تلقاو 2 1 تلقاو 3 1 تلقاو على حسب لا كلاس. لو بوست تيتكون لينا من 3 الارقام، 1 2. المهم على حساب. لو كونط برينسيپو 4 الارقام. علاش تسماو كونط، علاش تسماو هذوك الرابع، علاش تسماو دي كونط برينسيپ؟ sont dits comptes principaux dans la mesure où les entreprises sont obligées de les utiliser pour enregistrer leurs opérations quotidiennes. هادو ملي تنستعملوهم لي كونط برينسيپو، هما اللي كنستعملوهم في لا كونطابيليتي وفي الجورنال. لو جورنال سي ان دوكيمون اللي غادي نشوفوه، غيكون هو اخر فيديو في هاد لي كونسيبت دو باس اللي هو لو جورنال. لو جورنال تلقاو فيهم غير لي كونط برينسيپ، غير لي كود نتاع لي كونط برينسيپ. ها هو لو بلان كونطابل ماروكان. غادي نعطيكم دابا اكزامبل نتاع بوست نتاع الروبريك نتاع الكونط ونتاع الكلاس. مهم هذا كلاس او ماس. دونك هذا اللي فيه نيمير، ها هو رقم 1 كونط دو فينانسمون بيرمانون. هذا كونط دو فينانسمون بيرمانون سي اون كلاس 1، هو عليها رقم 1.
هاد الكلاس واحد هاد واحد تنقسم لي روبريك هادو اللي بلورونج. واحد كابيتو بروبر، 3 كابيتو بروبر اي اسيميلي، 4 ديت دو فينانسمون. هادو سو سون دي روبريك. دونك واحد عندنا فيه واحد 3 4 على حساب لو بلان كونطابل ماروكان. روبريك حتى هما لي روبريك حتى هما تينقسموا لينا لي بوست هادو اللي مكتوبين بالكحل مغلوق، هادو اللي فيهم 3 الارقام. المهم اي حاجه شفتوا فيها 3 الارقام سون دي بوست. هادو الكابيتو بروبر تنقسم لينا الكابيتال سوسيال او بيرسونيل او بريم ديميسيون دو فيزيون دابور لي زيكار دو رييفالواسيون ايتترا. هادو اللي مكتوبين بالكحل مغلوق. وهادوك لي بوست اللي مكتوبين بالكحل مغلوق حتى هما تينقسموا لينا لدي كونت. هادو هما لي كونت برينسيبو لي بربعه الارقام، 1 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 جوج ايتترا. هادو اللي بربعه الارقام اللي مكتوبين بالكحل عادي خفيف، هادو سو سون دي كونت. هادو هما اللي كتلقاوهم في لو جورنال نتاع لونتربريز. هادو هما اللي تنستعملوهم في لا كونطابيليتي، هادوك اللي مكونين بربعه الارقام. هادو هما لي كونت. شتي هادو هما لي كونت على حساب كل كونت داخل في اون كاتيجوري اللي كتسمى كلاس او ماس. عندنا 10 لي كاتيجوري في لو بلان كونطابل، كل كاتيجوري عندها بالطبيعه ديالها. On distingue deux types de comptes. On a les comptes de situation. Il s'agit des comptes de 5 premières classes et qui forment le bilan. On a la classe 1, financement permanent, classe 2, 3, 4, 5. Donc, les catégories اللي قلت لكم في الاول اللي هما les classes او ماس، اللي 5 الاولى من هاد les classes تنستعملوهم في لو بيلون. علاش سميناهم compte de situation؟ باش كنشوفوا فيهم لا سيتوياسيون فينانسيير نتاع لونتربريز. ياك تنشوفوا لونتربريز شنو كتملك، اشنو عندها. هادشي غنشوفوه في الدرس لو بيلون في لو كور ان شاء الله. المهم لو بيلون تيجمع لينا لي 5 بروميير كلاس نتاع لو بلان كونطابل ماروكان. لو كونت دو جيستيون، هاد لو كونت ce sont des comptes qui enregistrent les produits et les charges de l'entreprise au cours de l'exercice comptable en vue de déterminer le résultat de son activité. عندنا classe 6 ou 7 ou 8 هادو تيتسموا compte de gestion. هادو تيجمعوا لينا les opérations quotidiennes اللي كديرهم l'entreprise. achat, vente وفي الاخر تنديرو تنحسبوا le résultat. تنعرفوا واش لونتربريز واش ربحات هاد ليكزارسيس ولا خسرات بهاد لي كونط دو جيستيون. دونك لي كونط دو سيتوياسيون عندنا تلقاوهم في لو بيلون. لو كونط دو جيستيون تلقاوهم في حد لو كونط اللي سميتو كونط دو برودوي اي شارج اللي هو السي بي سي. لي زوتر كونط قلت لكم عندنا 10 نتاع الكاتيجوري. لي زوتر كونط عندنا كلاس 2 لي كونط اناليتيك اي لا كلاس 0 كونط سبيسيو. هادو ما داخلينش في لا كونطابيليتي جينيرال، داخلين في كور واحد اخر. دونك ما غاديش نخدمو. المهم حنا اللي غادي نخدمو من لا كلاس 1 حتى ل 8. هادو اللي غادي نستعملوهم في لا كونطابيليتي جينيرال. لو كور الجاي ان شاء الله غيكون على لو بيلون، وغادي نشرح فيه لي كونط نتاع لو بيلون اللي قلت لكم من 1 حتى ل 5. غادي نشرحو لكم اون ديتاي ياك. والكور ان شاء الله اللي من بعد لو بيلون غادي نشوفو لو سي بي سي اللي غادي نشرح فيهم لي زوتر كونط اللي بقاو لينا اللي هو 6 و7 و8 باش تفهموا مزيان لو بلان كونطابل ماروكان، باش تعرفوا تقلبوا على لي كونط باش تخرجوا التمارين. Donc merci pour votre attention. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.